وبالسادة المشاهدين وبضيفكم الكريم. أهلا بك. يتحدث الأستاذ سبهان عن هناك انعدام للثقة بين الأطراف فيما يخص التسوية التاريخية، هل أنتم متفائلون بهذه التسوية؟ ممكن يعاد السؤال؟ الأستاذ سبهان هنا في الاستوديو يتحدث أن هناك حذر توجس من الآخر فيما يخص التسوية التاريخية، دعنا نسميها سنية شيعية، هل أنتم متفائلون في التسوية التاريخية؟ سيدي العزيز، التسوية نحن اليوم حتى الشرع العراقي يقول مع من تكون التسوية، ولماذا لحد هذه اللحظة لا تظهر هنالك التسوية، وما هي بنود التسوية، ومن الذي سوف يشمل في هذه التسوية، ومن الذي سوف يستبعد من هذه التسوية. اليوم الشرع العراقي عندما يرى بأن لا يوجد هنالك أي رؤية، أي استراتيجية، أي فلسفة لهذه التسوية السياسية، إن لم تحدث هنالك تسوية وتشمل من الناس الوطنيين المخلصين، لا يمكن أن تكون تسوية سياسية. ونحن نرى بأن اليوم هذه التسوية السياسية حتى في ولادتها هي ميتة، ولدت ميتة، فلا يمكن بأن تكون هنالك أي تسوية سياسية ما دام يوجد هنالك خلافات فيما بين السياسيين، خلافات فيما بين الكتل السياسية. فكيف تريد اليوم؟ هل فقط في الظاهرة وأمام الرأي العام بأن هنالك تسوية وتصفية الخلافات، ولكن في الغرف المظلمة يوجد فيما بينهم مشاحنات، وما بينهم تسقيط، وما بينهم بأنهم مؤامرات، والكثير نراهم يعملون إلى عبارة عن موظفين إلى السفارات، أمثال بعضهم إلى تركيا وبعضهم إلى إيران وبعضهم إلى السعودية. نريد أن إذا تكون هنالك تسوية يجب أن يكون هنالك ميثاق شرف، وهذا الميثاق الشرف في خدمة العراق ليس في خدمة هذه الدول التي ذكرتها. نعم. أستاذ باسل ابقى معي على الخط. يتحدث الأستاذ باسل أنها التسوية السياسية ولدت ميتة، هل هناك أكبر من هذه الكلمة بأنها لا يعول عليها كثيرا، لن تحقق أي نتائج؟ في البداية تحياتي للأستاذ باسل الكاظمي من خلال قناتكم الموقرة. الأستاذ باسل عنده الحق أن يتصور هكذا. فعلا الثقة مهزوزة حتى بين المواطن وعموم الوضع بالعراق أو عموم الدولة بالعراق أو مجريات الوضع بالعراق. الثقة فعلا هي مهزوزة بشكل كبير، لكن لابد من وقفة. أنا أهتم بالتسوية وأشجع التسوية. أقول إنه أولا اعتراف ضمني بالفشل، ثانيا فتح باب الحوار. نعم. هذا النقطتين كافي لأن أشجع التسوية. إذا فشلت أنا ما خسران شيء، وإذا نجحت أنا في مأزق، يجب أن أخرج من هذا المأزق. نعم. علي التفكير بالخروج من هذا المأزق. نعم. يجب أن لا نكرس الواقع الراهن. الواقع الانقسام الراهن يجب أن لا يتكرس، بل أن نقاومه بكل ما نستطيع. جاءت مبادرة التسوية، خلت عامل وياها إيجابيا وبحسن نوايا، نجحت، فشلت ربما تجي مبادرات أخرى. نعم. نسأل الأستاذ باسل. أستاذ باسل، الأستاذ سبهان يقول ما المشكلة نجرب التسوية السياسية، نجحنا أهلا وسهلا، لم ننجح على الأقل نكون فتحنا بابا للحوار، ما رأيك؟ سيد العزيز، نحن نفتح بابا للحوار، ولكن حتى في هذه التسوية نريد أن نسأل هل يوجد هنالك إثبات حسن النوايا من هذه السياسيين، أو مجرد بأنه يوجد هنالك إعلاميا ونحن في قرب الانتخابات؟ نحن نرى اليوم منذ سقوط النظام ولهذه اللحظة أي مبادرات تقوم فيها الكتل السياسية أو حتى في أروقة البرلمان تكون في صالح حملة الدعاية الانتخابات، أو في صالح بأن يكون هنالك تعظيم إلى هذا الموضوع. ولكن نحن نقول نحن لا يوجد هنالك أي مشكلة في مسألة التسوية، ولكن المشكلة اليوم الرأي العام، واليوم من العقلاء من العراقيين يتساءلون لماذا هذه التسوية تعرض على إيران وعلى عمان وعلى كل هذه الدول، ولا تعرض على أبناء جلدتهم؟ لماذا أبناء جلدتهم آخر من يعلم بهذه التسوية؟ من هو صاحب القرار في التسوية؟ السياسي أو من وضع هذا السياسي في هذا المنصب وفي هذا المكان؟ اليوم يتساءلون حتى أهلنا وأحبتنا من المناطق الغربية
يقولون لا يمكن هنالك تسوية مع من تركونا ورحلوا وتركوا أهلهم وناسهم بين المطرقة والسندان. اليوم التسوية يجب أن تكون مع الأناس الخلص، أناس الشرفاء، أناس الوطنيين، أناس الذين يبحثون عن مصالح بلدانهم، ليس يبحثون عن مصالح الدول ويعملون في الوكالة إلى هذه الدول. نحن نقول لا مشكلة من التسوية إن نجحت أم أن لم تنجح، ولكن المشكلة بعرض هذه التسوية وسياسة هذه التسوية وهذه الاستراتيجية لهذه التسوية. نحن نراها بأن يوجد هنالك الكثير يعارضون هذه التسوية، من كانوا من الشركاء وإن كانت حتى من الرأي العام. كون هذه التسوية أدت إلى الشبهات، كون من يقوم في هذه التسوية لا يوجد هنالك استراتيجية موحدة، لا يوجد هنالك سياق لعمل هذه التسوية. نعم. يجب علينا عندما نقول تسوية نتوقف على هذه النقطة تحديدا. أستاذ باسل، يجب أن لا نقول التسوية الوطنية، لا، كون التسوية الوطنية اليوم الشارع العراقي ونحن الشيء بشيء يذكر. اليوم أهلنا وأحبتنا عندما يقاتلون في المناطق الغربية في نينوى وصلاح الدين وفي الأنبار وكل هذه المحافظات، عندما يقاتلون نرى اليوم ابن الغربية وابن الجنوب وابن الوسط من أخواننا الكرد في خندق واحد يقاتلون عصابات داعش. فلا يوجد هنالك تسوية. كذلك من مسألة أخرى وأنتم على يقين وضيفكم الفاضل أرفع له القبعة، هذه الشخصية الوطنية. أنا أقول اليوم هل يعطيني دولة من جميع الدول الجوار وإن كانت الدول الأخرى، أعطيني دولة عندما يكون هنالك مشاحنات فيما بينهم أو خلافات يتدخل العراق، أعطيني دولة تأتي في بنود أو أوراق وتعرضها على الحكومة العراقية أو السياسيين العراقيين. لا يوجد. لماذا نحن اليوم نختلف عن كل هذه البلدان؟ لماذا نحن نلجأ إلى هذه البلدان؟ اليوم صدقني سيد العزيز، والله لو تدخلنا في شؤون أي دولة، والله خلال ما أقل من 60 دقيقة سوف يكون الرد من تلك الدولة. لماذا اليوم نحن جعلنا هنالك حاضنة بتدخل كل هذه الدول؟ إن كانت الأمم المتحدة بأن تتدخل في هذه التسوية على الرحب والسعة، ولكن تدخل في هذه التسوية فقط من الأمم المتحدة، لا أريد أن تتدخل الدولة الفلانية وإيران والسعودية وكل هذه المسميات. يجب علينا أن نبدأ ننزع جبة الذل، ننزع جبة هذه العبودية. متى سوف ينزع السياسي العراقي هذه الجبة التعبدية من هذه الدول؟ نعم. طيب أستاذ باسل، اقترح أنت علينا خطوات من أجل خلع هذه الجبة كما تسميها أنت. سيد العزيز صدقني، اليوم نرى كما اليوم نحن الشيء بالشيء يذكر، كما اليوم القوات الأمنية في جميعهم وكافة أصنافهم يقاتلون ويدحرون هذه الهجمة البربرية الداعشية من جميع أطياف العراق، من السني والشيعي والمسيحي والكردي والصابي، والجميع يقاتلون ولمبدأ واحد. وحتى في بغداد نرى اليوم، حتى في بغداد نرفع لهم القبعة من مديرية استخبارات ومكافحة إرهاب بغداد، يوميا يتصدون لعصابات داعش. اليوم الجميع مبدأهم واحد. علينا اليوم بأن نختار أناس عقلاء، أناس وطنية، أناس يمتلكون الوطنية والحس الوطني للعراق. يوجد لدينا الكثير من لديهم الحس الوطني. اليوم نأتي بكل هذه الناس الذي لديهم الروح الوطنية ونشاركهم في هذه التسوية، نجلس إلى طاولة واحدة بعيد عن كل المسميات، يجلس ابن الغربية وابن الجنوب وابن الوسط على هذه الطاولة. نعم. اليوم يوجد هنالك أناس يحملون الوطنية. على كل أشكرك جزيل الشكر الأستاذ باسل الكاظمي، محلل سياسي كنت معنا من بغداد. أشكرك جزيل الشكر. في الحقيقة أستاذ سبهان، الأستاذ باسل يتحدث عن ما الذي يجب أن يكون، لا يتحدث عن أنه ما هو الواقع. يعني الواقع مختلف تماما، يعني فعلا هو هذا الذي يجب أن يكون، لكن الحقيقة هي واقع الحال هو مختلف. يتحدث عن أن هناك سوء في اختيار أناس عقلاء. هل هذه المشكلة الأساسية أنه مثلا الكتل أو السياسيين السنة الموجودين في سدة الحكم لا يمثلون السنة، والعكس أيضا صحيح؟ طبعا أنا أفرح من أسمع الحماس اللي يحكي به أستاذ باسل. هذا هو حماس الشارع العراقي، رأي الشارع العراقي، رأي المواطن العراقي المستقل.
دائما يريد يعني شغلات كبيرة ومن حقه هذا، ويريد تغيير واضح يعني، وهذا شيء من حقه.